إخوان، السلام عليكم. أمسية سعيدة. أمسية سعيدة. الضيف هذا بغينا نديرو معاكم، نشاركو معاكم حول ما يجري ويدور في المملكة المغربية من هاد القضية جواز اللقاح وهاد المظاهرات وهاد الاحتجاجات. وفي نفس الوقت كنتسائلو اللي هو مسؤول على هاد البلاد هادي فينا هو. كما كتشوفو الناس كتاكل الهراوة والناس كيتهانو كيتقبعو كيتحقرو من طرف القوى العمومية اللي هادي كنسميها غير أداة مسخرة. أنا دوزت المخزن هادوك كيشوفوها بالتعليمات، هادوك البوليس والمخازنية القياد بخزنية، ولكن اللي كيتحمل المسؤولية هو الملك. الملك هو اللي كيتحمل المسؤولية، هو رئيس الدولة، هو الملك، هو اللي كيتحمل المسؤولية في كل ما يقع ويجري في هاد الربع الميغا. علاش؟ حنا كنشوفو دابا البلاد غادي للهاوية. استغلوا المرض ديالو اللي هو قلنا دايما كل جمعة كنشوفو الملك يسلم سامع عبر قنوات الباشا. دابا الملك مكيبانش لنا مرة ما كنشوفو. فينا هو؟ الله أعلم. كنسمعو هاديك تحت رعاية صاحب جلالة، كنسمعو فيها الباشا. فينا هو؟ ما نعرف. ولهذا كنقول لكم هادشي اللي طاري، راه المغرب غادي للهاوية. هاد القضية جواز اللقاح هادي راه مضرة بزاف. هادي هي اللي غتخلي الراجل المغرب، غتخلي الدولة المغربية. هاد قضية جواز اللقاح راه لا يعقل إطار مهندس خدام في إدارة ولا هادي كيجي الشاوس ديال الخلا سيكوريتي شاوس كيقول ليه واش عندك جواز لقاح، وترى عينتو هنا ندير القصر الكبير. عينتو موظف إطار دولة، مهندس دخل الإدارة يخدم، جا عندو الشاوس كيقولو واش عندك جواز لقاح. داك الموظف طلع لي الدم لحد ديك السكرة، قال لي انا غادي بحال ما خدامش كاع. وصافي وصلنا دابا. هو اللي مهندس غاشي سيكوريتي يقول له واش عندك جواز لقاح. دابا غيولي حارس خاص أمن خاص غتحكم في مهندس بلا ما نهضرو على القضية البنكة. واش دابا أخنوش واش باغي يسرق فلوس ديال الناس اللي في البنكة؟ لا عقل. أنا عندي فلوسي حاطهم في البنكة، غنجي ندخل نديهم، غيتعرض لي حارس أمن خاص يقول لي واش عندك جواز لقاح. هما ديك الفلوس ديال باك فلوس ديالي. واش دابا دخلنوش بغا يضرب بنكات المغرب كاملين عاوتاني، يمنع الناس يدخلوا يسحبوا الأموال ديالهم بلا ما نهضرو على التلاميذ ديال المدرسة الأطفال. واش نقولكم، لا حول ولا قوة إلا بالله. وحنا دايما كنتسائلو، وانا بصفتي كمواطن مغربي إعلامي مواطن معاق، رغم أن القضية ما قالها حتى صحفي، هاد الصحفي النزهاء راه بالحبس بحال عمر راضي
سوني مرسوني توفى 25 هادو في العبس، ومن الاخرين مشاو من برا. عاد لما ربط الاستاذ ديالي اللي كنت خدام معاه بوبكل جامعي فيهم انا استديني فيهم هادو هما الصحفيين. دابا بقاو هاد الطبالة ديال المخزن، بقاو هاد الطبالة الرملاني والاخر اللي كنا كنتمناو فيه بلا ما نهزو السمي ديالو. هاداك خير الصراحة. كيقول المغاربة انا عياشي، وهذاك من لوموس، هذاك اللي كان باقيلنا هو اللي كان باقيلنا. رغم انه المواضيع ديالو كضرب فيها كيتحاول فيها، لا خاصك مطور ذكي. اما الصحفيين النزهاء كلهم دوم الحبس. بوسلين، الريسوني، عمر رادي، علي مرابط رات الدم شحال برا، بوكر جمعي عربة الميريكان، انا استدين ما شنو غبر. وهادو ما صعبين، هما دابا كاين الطبالة هما اللي كاين الرمضاني واللي معاه. لما نخليكم تسمعوا شنو وقع في المغرب بعد الأحداث. وأنا دايما كنتسألو على الملك فينا هو في هاد الشارع. اسمع أيوا هذا هو ما فاهمش. هو راه الغالب الله، راه الناس ما خصهاش تمشي للصحافه ديال الصرف الصحي ديالنا حنا اللي كيكذبوا عنا وكيخدموا لاجوندا ديال الحكومه تاع النشور بعثوا. راه الناس خصك تمشي للصحافه ديال بصح، الصحافه النزيهه اللي في العالم الغربي اللي كتعطيك الاحصائيات ديال بصح. واش عباد الله حنا واصلين 70% فايتين الروسيا والانجليز وكذا ومازال تزيد تورك على بنادم؟ واش المغربي فين عمرو قال لك لا الا خرجتي ليه وشرحتي ليه وفهمتيه؟ راه الربوبه ديال العقول، راه العقول الخطيره في العالم كامل راه كلهم مغاربه. بغيتي اسماء في مناصب عاليه نعطيها لك، كيعني بان المغاربه كيفهموا ما نزيروش. باغي فلوس من البنكه لا ما ديرهاش ما تاخذهاش، باغي تخدم لا ما عندكش الجواز، المدرسه لا ما ديرش، الشارع ما تجلسش في قهوه ما دير حتى حاجه. هادو اللي كيمنعوك كلهم انا بالنسبه ليا كيبقاو فيا لانها ضحايا ديال الجهل ديالهم بحقائق الامور. وما عرفت واخا واش السطاجات كيشربوهم في الماء ولا شنو كيديروا لهم الله اعلم. احصائيات كتعطيك برا هذا واحد. اساس ان 95% من الملقحات كنقول دولة القانون. فين هو القانون؟ بلا ما خاصك تدار سلميا ولا الحد ديالو كيقولك انا ما ضربتش شوكة، انا ما ضربتش شوكة، انا بضربها كان يموت، بضرب الزرعة الاولى كان غادي يموت من ضربة طايح خسر على راسو زبالة الفلوس. الوالد ديالي شنو ندير متقاعد مخلي ليه 150 فرنك شهر، ضرب الجرعة الأولى كان غيموت. ودابا هو جا عندو المخدم كيقول لي يلا ضرب الثالثة، ما غيضربهاش لا هو لا أنا الزرا ضربت الأولى والثانية، ولكن الحمد لله أنا مازال والو. علاش؟ أنا عندي أدوية مسمينة كنشرب الدواء من 2006 وانا كنشرب الدواء ما أثرش في والو، لكن الثالثة مغنضربهاش. واللي تعرض ليا قال لي جواز تلقاه غادي نوريك ساعة اش كنسوا اش كنسوا. نجي ندخل سيدا اطلب لي جواز تلقاه، لا ما نديرها ولا نديرها. حضرة بصر ماشي فين نتسلم. وانا كنسالو دايما على الملك البلاد اللي هو كيقول لك زدو النبي صلى الله عليه وسلم
راه حاشا النبي صلى الله عليه وسلم كيبغي الأمة ديالو هكا. حنا غادي للهلاك، المغرب غادي للهلاك بهادشي اللي كديرو. المغرب غادي للهلاك. ايوا انت الملك ملي كيقول لنا جدك النبي صلى الله عليه وسلم، راه حاشا واش النبي صلى الله عليه وسلم يبغي الأمة ديالو هكا. حنا كنقولو عاش الملك، حنا بغيناك ماشي ما بغيناك، حنا ماشي كنطلبو الانقلاب، كنطلبو غير حقنا العدل. العدل، خدم الناس، هادشي كنطلبو، العيش كريم ما كنطلبو. حنا كنقول لا يسقط النظام، لا حيد الملك لا والو، حنا كنسالو فين هو الملك. هادشي اللي واقع. ايوا هو المسؤول الاول والاخر على هادشي اللي كيوقع في المغرب. هايدا بالمسيرة ديال غدا، شكون غياكل الهوا غدا؟ هو غياكل هاد القوة العمومية اللي غتخرج تواجه ديك الأموال ديال البشر. الله يحفظ صبي غدا. علاش؟ إلى متى؟ حنا هاد المغرب ما عمرها تخدم. كما قالت واحد السيدة البارح دابا نسمعكم من الانترفيو ديالها، قالتلك دير هاد الناس كيفكرو، هاد المسؤولين كيفكرو بالانقلاب، باغي نديرو انقلاب. هادي راه مرا قالتها، مرا ونص اللي ما قالوها الصعبين ديال المغرب. مرا قالت الملك، قلت لي فين كان الملك؟ الله ودي الملك، واش تبقى تدوخنا بشعبي العزيز؟ هاد الناس راه باغيين يعملو عليك الخيرات، وراه شنو كيفكرو فينا هما. ولهاد كنطلبو من الملك يدخل، راه هو اللي عندو السلطة. السلطة ماشي عند خنوش ولا عند وزير الصحة ولا عند الحموشي، راه في يد الملك. الملك الهضرة ديالو ما كيرجع ليه حتى واحد. زيد الله ودي. باش من حق يضربونا، باش من حق. حنا جينا كنطالبو بحقوقنا، كنطالبو بواحد الحق تسلب منا. هادشي اللي جينا حنا عليه اليوم. حنا طالبنا بحق المعلومه. هادشي اللي بغينا حنا كمواطنين مغاربه، عندنا حق تلقي المعلومه. غادي نقول غير واحد الكلمه، خويا خدام في عمال النظافه، ملي ضرب لي برا الزوجه هو مريض، 7 نتاع الطبا اللي فاتوا عليه ما قال له حتى حاجه، غير اللي يقولوا له ما فيك والو ما فيك والو. ملي دار تفتح الزوج وهو مريض، عنده 3 وليدات وحالته كسربي. علاش هادشي راهم دايرينو فينا؟ علاش يفوتوا علينا؟ عندهم هاديك البوليسية اللي عازفة راسها كترتاح في الناس. دابا شنو؟ دابا غتخيلو معايا هاديك البوليسية فين قرات، فين تعلمات ستاج، فين؟ هاديك كنسميها بنت الخيرية هاديك حاجة واشكون مربيها. حيدو من الخدام جابو لنا بوليسية، يلا سلالة وحدة. ها المقدم كيضرب رجال التعليم، ها البوليسية كتضرب العيالات. يا رب دخلنا عليكم الله دابا هادشي، واش ما كيسيعش السمعة ديال المغرب. مني بوليسية خاطر كضرب مرا خدمها كدوع فيها. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. ويديروا لنا الفاكسة بهم. حنا عرفنا واش فينا يخلطوا يضربوها الشعب، حنا عرفنا واش فينا يخلطوا يضربوها لنا. خويا راه مريض في عمال النظافة، خدام عباد الله، ملي ضرب الزوجة هو مريض. أنا ما نقدرش أني ندير شي حقوقنا تدخل الجسد ديالي، نقدر نشوفها في أي لحظة. عندي الحساسية البيليسيلي، ليكسونسيلي، لي زاسبالاس، بيجيك، يعني كل ما هو يعني كاع الأدوية تقريبا إلا الدوليبرانيا اللي
السيستم. ولكن حاليا مؤخرا تفاجئنا بهذا الجواز ديال التلقيح اللي ندار يعني على غفله. كيقول لك خصك تمشي للادارات، خصك تدري بجواز التلقيح، خصك تدخل القهوه ولا ريستورون بجواز التلقيح، خصك تمشي للمراكز العموميه لي بنك بجواز التلقيح. علاش انا مواطنه من حقي ندخل لهاد الاماكن؟ علاش جواز التلقيح؟ ملي كتقارن هنا في امريكا احتجاجيه على جواز التلقيح اللي عملوا. حنا رافضين هذا الجواز جمله وتفصيلا، لان الدوله هنايا طالما فرضت هذا جواز التلقيح وكتقول لك ما فرضاش التلقيح ماشي اجباري، وانت فرضتي عليا الجواز. اذا هنايا التلقيح اجباري، اي مؤسسه كندخل لها كيرجع اجباري تعطي الجواز. اذا هنايا التلقيح اجباري، ما خليتوناش الاختياريه هنايا. هذا حق يراد به باطل. اللي كتقولوا نتوما هذا الجواز التلقيح تسافر في اوروبا، ونمشيو حنايا مع المعايير اوروبا. اوروبا ملي كتوقع شي حاله ديال الشلل ولا هذا، يعني الدوله كتكفل بيه. أبا حمزة في حبس خويا، أبا حمزة في حبس هاد 3 وقلا يجوزو في السنة، 3 عند السنة. غير آدميين أنه يدخل فيهم الواحد ولا يتعالج فيهم. التعليم متدني، الأقصى متكدسة. واش 50 طفل في القسم عباد الله وكتقولوا التلقيح؟ دابا حنايا قال لك شنو خصك العريان خواتنا مولاي، وتنوصلوا لداكشي اللي وصلاتو ليه أوروبا وفرضت جواز التلقيح. وحنا معاكم اسيدي، حتى حنا نخرجوا للشارع ونقولوا للناس حنايا يلقحوا. دابا روسيا اللي صنعت اللقاح وصلت النسبة اللي حنا يلقحنا 75%، ما وصلتش حتى روسيا اللي اخترعت اللقاح. ايوا ياك الشعب ماشي يلقح، علاش واحد الأقلية رافضة؟ علاش أنك عتجي وغتخلي الشعب يصادم بعضياتو المؤسسات ديالو؟ حنا رافضين هذا الشيء هذا، رافضين هذا الجواز، ما رافضينش التلقيح، رافضين جواز التلقيح. أنا كمواطنة من حقي نتنقل ونمشي للمؤسسة اللي بغيت. باش أنا نبغي نديبلاصا نمشي للمؤسسة يقول لك جواز التلقيح، فأنا ما عنديش. أنا إلا تفرض هذا التلقيح على الأطفال في المدرسة والله ما نقري وليداتي، غنخرجهم. أنا واحد الشريحة كبيرة من الناس، خصكم تعملوا لنا حل. واحد الشريحة ما غاديش تلقح هي حرة في ذاتها. إذا كانت الدولة كتجبرني نتلقح، فالدولة مسؤولة عليا لا في التعليم ولا في المعيشة ولا في الصحة ولا في كل شيء. هادشي اللي كان فريد جواز التلقيح. الا كانوا يعني قادرين يتحملوا المسؤوليه ديال هادشي، عملوا لنا اجباريه التلقيح نيشان، عملوا لنا التلقيح اجباري في القانون، ديك الساعه نعملوا حنا التلقيح. اما التلقيح ماشي اجباري، اختياري، وجواز التلقيح اجباري، هذه ما كايناش. هذه شي حاجه فهمتي ديال الحماق. انا كيبان لي اللي عمل حماق، فهمتي. والله اعلم نكون انا اللي حماق ولا هاد الناس هادو كاملين حماق، ما نعرف عاوتاني. يمكن يكون العكس. حنا ضد هذا الجواز التلقيح. حنا منعوا علينا الحياه، منعونا تمشي للقهوه، منعونا تمشي تسخر مع عند البقال، منعونا تخرج غير من هنا. جا عندي بوليس قال لي تحرك من هنا، انا عيد هي جبرت هادشي هذا. انا ما على باليش حتى كاينه شي حاجه ضد التلقيح. انا ضد جواز التلقيح، ما عرفتش بلي كاينه مضاره. انا دا هي جبرت الناس كتهضر، وقفت تكلمت مع شي الناس هضروا معايا. جا بوليس قال لي تحرك من هنا، من دون الناس قال لي سينا تحرك من هنا. علاش؟ ماشي من حقك توقف هنا. اش من حق هذا اللي كيمنعني انا ما نوقفش هنايا؟ ما نعرفش شنو هو. اش من حق اللي ما كيمنعني نمشي للقهوه؟ ما نعرفش شنو هو. حتى شي حاجه، ما كاين حتى شي قانون. دابا الدوله الحكومه
هما الناس اللي عندهم التلقيح عطاوهم فين يقدروا يمشيو للحمام، يقدروا يمشيو للقهوه، يقدروا يمشيو لكذا، يقدروا يمشيو لكذا. حنا اللي ما عاملينش التلقيح ورافضين التلقيح، ما باغيناش يدخل الداس ديالنا، فين ممكن نمشيو؟ واش كاينه شي بلاصه اخرى من غير المقبره؟ انا بقات كتبان لي غير المقبره، ولا كانت المقبره هي البلاصه الوحيده مرحبا يديونا ليله بيدهم، حيت اذا مشينا راسنا حنا راسنا راه ديريكت لجهنم، حنا ما خصناش نمشيو لجهنم. ولا كانوا كيتسناونا نمشيو حنا بيدنا للمقبره راه حاجه اخرى عاوتاني ما نعرف. السلام عليكم. الوغ جينا لهاد الوقفه اليوم، وقفه الاحتجاج ضد جواز التلقيح اللي عملوا. الوغ هاد الوقفه هادي ضد جواز التلقيح، لان جواز التلقيح هو جواز باش تعرفوا واش انت ملقحه ولا لا. يعني هي واحد المساله اللي اختياريه ماشي بغاو اجباريه. يسيروا مع الناس، المغرب ديالنا دونك هي واحد بغاو يسيروا مع الناس. كما تخيلوا كان كيخال اول حاجه البوليسيه الحضور ديال الشرطه والغياب ديال الاسعاف. معنا السيده هي مشات للسبيطار، تعرضت للعنف وطاحت وتهرسات، كنعيطوا للاسعاف، دفعتها الشرطيه وكنعيطوا للاسعاف، والاسعاف على مده اللي جاوبنا ومازال ما جا فينا، والاسعاف ما كاينش. حنايا قدام عينينا الشارع، قدام عينينا شفنا كلشي. الناس شافوا واحد الشرطيه سمراء البشره لابسه سروال ابيض، لاحت السيده بواحد الطريقه، دفعتها بواحد الطريقه، ومراه كبيره دفعتها بواحد الطريقه ماشي انسانيه. حقارة البوليسيه، حقارة ولا حقارة، كاملين شافوا الحدث، حقارة. في البلاصه حيد لنا الجيلي وقال لنا سيدي باش ما تبانش. هادشي اللي كاين، هادشي الناس كاملين راه شاهدين، ماشي غير انا بوحدي. طبعا الشرطه تما قلنا لهم راه دفع شويه، جيت الشاطي قال لك ماشي حنا اللي دفعنا، حنا ما درنا ليها والو، وكنصونيو الاسعاف ما جا حتى شي واحد. انا هضر معايا بواحد الاسلوب كنضرب بكل ديالها، كنضرب هكا، يهضر معايا واحد السلطه لتحت، كنضرب بكل برجليها. يحترم المراه. دابا السيده اللي كلات الدقه راه كلاتها بعنف، ماشي طاحت، ما يقولوش الصحابه بلي هي طاحت. السيده ولات شورت السروال ابيض، قصيره سمراء البشره، هذيك دفعتها وكملت بها وجايه طوموبيل، جايه مازال عليها، جايه طوموبيل صافي هربت. حيدوا لها الجيني في البلاصه، حيدوا لها الجيني هنايا صيفطوا، مابقاش بانت لحد الان، ما بانتش. فاش مشينا للشرطه نطلبوا لابيلاس، قال لك سيروا راه ماشي حنا رافضين، ما بغاوش، قال لك حنا ما قسناهاش، رافضينش باش ولا هما ما قسوهاش، مواطنين عيطوا لابيلاس القدام. حنا مشينا عند الناس اللي ضربوها نيت، عند البوليس، عند الشرطه، رفضوا، قال لك لا بعدوا منا، ما غنعيطوش فيكم. مشيت لحمد، قلت لي حمد عيط لابيلاس، قال لي صافي راه غنعيط لها. حمد اللي تكلف وعيط للسيد. كضرب مرة قدامها، هذه بوليسية، مرة قدامها كضربها. المسؤوليه هذا يقول باغي نخلف. تيقول لك 70% برا كاش بغيتو، بغيتي كلشي تلقحوا ليه، كلشي راه شحال من واحد مات. مرت خالي انا وعندها 9 دراري ماتت، يلاه لقحات ماتت. حشومه، هادشي عيب وعار، هادشي اللي داير فينا جلالة الملك، هادشي اللي داير فينا عيب وعار. فارق معانا وشوف الناس فين عايشين، خدام مسيرة، عايشين في الحقره، عايشين في الدم. خدام مسيرة كاينة، خدام مسيرة. شوف فينا داك شويه الناس واش لنا، راه جدودنا هما اللي حطوك تما.
عرفت محمد حماس. علاش انا عندي الخضره، عندي الزرع، عندي الحوت، عندي كلشي تنعاني من الفقر؟ علاش وماشي زايدينا من الفوق باغي تدقوا لنا الضربه في الشلونه كاع؟ اشنو نطلب انا؟ باش نطلب بغيت نعرف، ماشي كندوي عليا انا ما كندويش على راسي، كندوي على الناس اللي ما لاقينش مساكن. باش انا ديت بنتي بالبارح المدرسه الدمره هزه معاها 100 ريال، قالت لي الراجل عندي ما خدامش الشومه. هادشي راه الناس ماتت ولكن تيخافوا، الناس مساكن باقيين تيخافوا، ولكن راه كاينه ما عارفينش ان راه كاينه روح وحده اللي كاينه في الجسد، باي طريقه تموت. هادشي اللي تيديروا فيه هاد الوزراء، هذا راه تيدير الانقلاب عليك الملك، باه فقر راه بزاف هادشي. لا قلت لكم هادشي اللي كيعملو كيوجدو باغا يديرو الخلاف على الملك. هي مرا وقالتها استغلوا الضرب في يد الملك مسكين مرض الله يشافيه، اللي ما كنشوفوه في مرة فينا هو العلم كيهيئو باغا يديرو الخلاف عليه. اخ النوس كتبرد عندنا هو وزير الصحة وعطاكم ليام، وغدا ان شاء الله مسيرة غدا غتبين لكم وجهكم في المرايا، غدا تبين لكم وجهكم في المرايا غدا. هادوك المسيرة اللي كنقولو ديال التضامن مع فلسطين والقدس في الرباط غدا غتشوفو ان شاء الله بلاتي. راس هادي كتسمى عياقة بزاف. شنو هاد الصحة ندكلك الشوكة تلقاه وما عرفت تلقاه منين هو. انا اليوم خينا تلاقيت معاه قال لي والله ما ضربتو، مشى تسجل قلنا غنضرب تلقاه، سجلاتو خيتي، مشيت نستنى في الكابين ندخل عملت راه هرب صافي. قال لي سجلت وهربت والله ما نضربها، وكل ضرب مع الفيلمية ضربتني خاوية، السلوك ديال ما خاوية ما والله ما ضربها. ونجيو نقلبو هاد البرلمانيين وهاد الوزراء تلقاه بخير كاع ما داير تلقاه حموسي براسو تلقاه ما دايروش قليل خليه تلقى هذا. علاش معرفتش المصدر ديالو؟ دابا هي الدولة تورطات كمية ديال التلقاح اللي كنتاب شاط لهم شنو قالوها؟ نديرو جرعة ثالثة لقوا الأطفال الأطفال الصغار ميديروش ولو توما سمتهم. والله ما هذا منكر، اللهم هذا منكر. وانا كما قلت لكم قضية كان مسؤولية الملك هو اللي قاعد تحمل مسؤولية. هادشي اللي وقع الشعب ديالو المغاربة، الملك انت الاول المسؤول وانت الاخر. لقد الدستور اللي كتبتوه صوتنا عليه مكتطبقوش داكشي اللي فيه. البرلمان يمنع الشعب دخل البرلمان تبهديلة تسودو. البرلمانية ممثلة الأمة الشعب يطلعها منعتوها رغم أن عندها الشهادة كتثبت بأنها غير حاملة فيروس كورونا. علاش زعما هاد المشاعر هادي حقا التعنت كتقلبوا على الفتنة. البرلمانية غيجي عندها الساوس يمنع تدخل البرلمان، وفي الوقت نفسه اللي كنشوفو البرلماني بوانو ديال العدالة والتنمية قالك انا دخلت ما سولني حتى واحد يوالف هاد المجلس. علاش؟ نبيلة منيب حاط على الورقة بوانو ما يهضر مع حتى واحد. هادي هي الديمقراطية. راكم تسوتو في العالم، ولكني كما كنقولها ونعاودها الملك هو اللي تحمل مسؤولية. ونختم معكم هاد اللايف هذا ونقول لكم من المغرب
راه مغاديش التاريخ صحيح، راه بيضا هو كيجمع لكم، راه كيجمع لكم بيضا، غير تسناو غادير لكم بحال السعودية. بيضا الرئيس الامريكان هو كيجمع المغرب، شي نهار سمعو شي قلبولة. السلام عليكم.